خل العيون على شاعر المليون وصباحكم شاعر. طرق على الباب ولا الريح زوارة والفجر أعمى كليل الخطو ما باني غربي برد يشج الريح مدرارة تلبست له عبوس القطب الأكفان. مساك الله بخير أختي عيدة. كان الدخول النص يحمل مساحة شعرية فذة، اللغة نخبوية بشكل راقي جدا، اقتناص الموضوع وما يحيط به من أبعاد، أيضا يحمل شعور أم شعرت برجفات هذا الصغير وهو في ساحة المدرسة.